السلام عليكم بنات، نتمنى تكونوا بألف خير. مرحبا بكم في قناة سندوس، قناة المشتريات والميزات. بالنسبه للبنات اللي يكونوا اول مره شفتوا لا فيديو، مرحبا بكم. انضموا لينا واشتركوا في القناه، فعلوا الجرس لان داك الجرس هو باش كيوصلكم لي فيديو ديالي. وان شاء الله من هنا قدام غنجبد معكم مواضيع اخرى في القناه، ما يبقاوش غير المشتريات والميزات. اليوم غنتكلم لكم البنات على الجنسيه الفرنسيه. قبل ما تدفعوا الجنسيه الفرنسيه اشنو خصكم تعرفوا باش ما ديروش اخطاء كيف ما وقع ليا البنات. من التجربه ديالي وقعوا لي اخطاء، درت بزاف تاع الحاجات اللي ما كنتش عارفه، لان ما كنتش عارفه وما كنتش كنسول، يعني ما كندخلش اليوتيوب باش نشوف لي فيديو، ما كنسولش في الجروبات باش نعرف. دونك البنات الزوج ديالي هو اللي الح عليا باش انني ندفع الجنسيه. وديك الساعه كنت حامله، انا كنت حامله شي عامين، هادي عامين ونص كنت حامله. هو قال لي ضروري كتدفعي الجنسيه، لان كان مشكل ديال الانتخابات والرئاسه، كان غيحيد فرانسوا هولاند وغتجي، وبزاف الناس كانوا خايفين لا تجي ديك لوبين. دونك البنات هو قال لي دفعي الجنسيه ما حد قبل ما تشد هذيك الرئاسه ويوقعوا مشاكل ويوقعوا دي شونجمون في لا لوا ديالهم. دونك البنات هو اللي الحاليه باش انني ندفع الجنسيه. دونك البنات بغيتو تدفعوا الجنسيه الفرنسيه خاصكم تعرفوا هاد الحاجه ضروري. الا كنتو ما مسالياش ديروا بوز لا فيديو حتى تساليو وجيو تفرجوا في لا فيديو كملوها، لان ضروري البنات غنعطيكم هاد النصائح من التجربه ديالي، ضروري خصكم تسمعوا ليها. اول حاجه البنات، قبل ما تدفعوا الجنسيه الفرنسيه، البنات اول حاجه خاصكم دوزوا واحد الامتحان، وهذاك الامتحان ماشي غراتوي. داك الامتحان كتخلصوه حتى هو بفلوس، شي 100 اورو البنات. هاد الامتحان سميتو، انا نوريه لكم البنات حيت جبت بزاف تاع لي دوسيي، انا نوريه لكم. هاد الامتحان البنات سميتو تي سي اف. هاد الامتحان البنات سميتو تي سي اف، هو تيست كونيسانس فرونسي، test de connaissance du français pour l'accès à la nationalité française. دونك البنات قبل ما تدفعوا اي دوسي خاصكم تشدوا رونديفو مع هاد لو سونتر انترناسيونال ديتود بيداغوجيك. هذا سي ان سونتر فين غدوزو هاد الامتحان. اول حاجه خاصكم تعرفوها، فين غدوزو هاد الامتحان غادي تقلبوا في جوجل سونتر كما مكتوب هنا، سونتر انترناسيونال ديتود بيداغوجيك. ضروري البنات كتبوها في جوجل وكتبوا حداها مدينه فين نتوما كتسكنوا، مثلا كتسكني في باريس ولا لا ريجيون فين كتسكني ولا البلاصه فين كتسكني، غادي تكتبي سونتر ديتود انترناسيونال ديتود بيداغوجيك، وغتكتبي حداها فين كتسكني في نيس كتبي نيس، مونبولي كتبي مونبولي، نانسي كتبي نانسي، كتسكني في ستراسبورغ كتبي ستراسبورغ، كتسكني في باريس كتبي باريس البنات. دونك سونتر انترناسيونال ديتود بيداغوجيك اللي باش تدي رونديفو، هادشي غير باش تدي رونديفو البنات، باش تدي رونديفو باش دوزي تي سي اف اللي هو ان تيست كونيسانس فرونسي. سمعتوني البنات مزيان على هذه هي الاولى، ضروريه هذه هي الاولى قبل ما تجمعي حتى ورقه. اش وقع لي انا البنات؟ ما كنت عارفه والو، مشيت قالت كنجمع في الوراق، كنجمع الوراق، صيفط الوالده تجيب لي السجل العدلي، تصيفط لي هذيك لا كوبي انتيغرال، صيفطوا لي كاع الوراق، جمعت كاع الدوسي. وتصوروا انني جمعت الدوسي وستريس وكنت حامله وداكشي، وما كانش انا باغي ندفع ليها. راجلي اللي قال لي ضروري خصك تدفعي لها لان غيتبدل القانون ولا شي حاجه وتصدقي معطله، حيت انا ما عاوني خدمت ما زعمش انا ندفع لها. قال لي لا، هو خصك تدفعي لها لان تقدري تدفعي الجنسيه الفرنسيه عبر الزواج وعبر العمل. الا كنتي مزوجه بفرنسي الجنسيه او لا عنده جنسيه فرنسيه تقدري تدفعي عبر الزواج. وإلا كنتي خدمتي وبغيتي تدفعي عبر الخدمه ديالك دوك السنين اللي خدمتيهم تقدري تدفعي عبر هذا العمل، يعني تشديها هكا. دونك البنات انا ما كنتش بغي ندفع، مشيت جمعت الدوسي وبالزربه وداكشي. عاد كنتفاجئ باللي راه خصني ندوز الامتحان اللي هو تي سي اف. وتصوري البنات من عند الله ربي شاف فيا بانني اتصلت بهذوك الناس، وكان واحد رونديفو واحد وقالت لي غادي نعطيه لك غير حيت زعما حيت بقيت فيها وكان انسيستي عليها، لان صافي راه سالاو يعني خاصني نتسنى
شي 3 شهور اخرى، وانا عندي الوراق فيهم غير 3 شهور، يعني غادي يسالوا لي الوراق وغتوقع لي واحد المشكل بزاف. ما كنتش عارفه وما كنسولش، هذا هو المشكل ديالي، انا ما كنسولش وما كنتش عارفه. حتى ما عرفت شكون اللي قالها الراجل، قال لي راه خاصك دوز ضروري امتحان تاع تي سي اف، لان ب 20000 ريال 100 اورو وقيله. المهم البنات اتصلت بهم سونتر ديتود بيداغوجيك كما قلت لكم، اتصلت بهم حيت كان غير واحد هو اللي عندنا حنايا في هاد لافيل، واحد هو اللي كاين. اتصلت بهم عطاوني رونديفو، ومن عند الله كما قلت لكم ربي شاف فيا والحمد لله ورضات الوالدين. عطاتني رونديفو، مشيت دوزت لو تيست وانا حامله، يعني قربت نولد، والدوسي ديالي كله هو مجموع. عرفتي واحد المشاكل ما نقولش لكم البنات، ودوك الوراق فيهم 3 شهور يعني، وهذاك الامتحان ملي كدوزي راه خصك تسني شهر عاد كيعطوك لي ريزولطا. شوفوا البنات راه هادشي داكشي باش قلت لكم تبعوا معايا الله يجازيكم بخير. الا كنتم محتاجين تدفعوا الجنسيه الفرنسيه وبغيتوا تدفعوا ليها، خاصكم تعرفوا هادشي. اول حاجه خاصكم دوزوا لو تيست ضروري، وقبل ما دوزوا هاد لو تيست خاصكم تشدوا الرونديفو مع هاد لو سونتر ديتود بيداغوجيك، ديروها في جوجل وكتبوا حداها لا فيل ديالتكم ما كتسكنوا، كتبوا حداها وجدوا معاهم رونديفو، عاد تجمعوا الوراق حتى دوزوا الامتحان ديالكم، لان ما كيخرجوش لكم لي ريزولطا على شهر. وخصك تشوفي شحال جبتي فيه، واش جبتي بي 1 ولا بي 2 ولا سي 1 ولا سي 2 ولا ا 1 ولا ا 2. بعدا ا واحد راه كتكون ضعيفه بزاف، بي 1 بي 2 موين، سي 1 سي ا سي 1 سي 2 هي المخيره كاع. الا جبتي سي 1 ولا سي 2 في لوغال او في ليكري، حيت فيه لوغال وفيه ليكري البنات، ها هو طاح الدوسي فيه لوغال وفيه ليكري. يعني الا جبتي في لوغال سي 1 ولا سي 2 راه مخيره بزاف، يعني نتيا راه فريمون النيفو ديالك مزيان في الفرنسي. دونك البنات نتمنى ان شاء الله تديروا هذه الحاجه هي الاولى قبل ما تجمعوا الدوسي ديالكم، لان غتخسروا الفلوس في السجل العدلي، غتخسروا الفلوس في ترجمه العقد بالفرنسيه، في ترجمه السجل العدلي بالفرنسيه، لانه ما كيقبلوش لك بالعربيه بما انك عايشه في لا فرنسا. خاصك ترجميه، وباش تترجميه راه شي 30000 ريال ولا الله اعلم 4200 درهم في المغرب على حساب. شوفي انت واش في منطقتي، لان حتى دوك اللي كيديروا الترجمه راه كل واحد شحال تيطلب في الثمن. خاصكم البنات بزاف تاع الوراق، ها هما عندي انا نعطيكم كلشي، غنقول لكم البنات كلشي، ولكن بديت لكم هذه اللي مهمه ديال تي سي اف نعاودها لكم. وسمحوا لي الا كنت كنعاود في الهضره، راه غير مصلحتكم. انا الحمد لله راني شديت الجنسيه عامين ونص هادي، ولكن لمصلحتكم نتوما درت هاد لا فيديو، يعني بغيت لكم الخير وبغيتكم حتى نتوما تشجعوا وتمشيو تدفعوا لها. انا ما كنتش نشجع، هي الزوج ديالي هو اللي شجعني باش انني نديرها. شفتوا البنات اكيزاسيون دو لا ناسيوناليتي فرونسيز، هادو كاع كلهما لا ليست دي بيس افورنيا. هذه هي لا ليست غنعطيها لكم دابا، نقول لكم لا ليست ديال هادو الوراق اللي خصكم تجمعوا. بدات نختار بنات هاد الدوسي هنايا كل مره كيزلق مع السروال. اول حاجه البنات كيقولوا لكم لا ليست اللي خصكم تجمعوا الا كنتو غتدفعوا الجنسيه الفرنسيه عبر الزواج. كما قلت لكم راه كاينه عبر الزواج وكاينه عبر العمل، يعني شوفوا نتوما وشنو بغيتو. اول حاجه لو فورمولير دو دوموند سيرفا كومبليتي داتي سيني دو اكزومبلير. بعدا قبل ما نبدا نقرا عليكم البنات هادو، من الاحسن سمعوا لي البنات نصيحه، من الاحسن سيروا لا بريفكتور وهما يعطيكم هادو في لاكاي قبل ما تدخلي لا بريفكتور. ديك لاكاي فين كيكونوا هادوك جالسين، قول لهم اعطوني لا ليست اللي خصني نجمع على قبل لا ناسيوناليتي فرونسيز، حيت كل ديبارتمون وشنو كيطلبوا، كل جهه وشنو كيطلبوا. من الاحسن باش تكونوا نتوما سيغ اي سيغتان، يعني تكونوا متاكدين من هادوك. يقدر يكون انا نعطيكم هاد لا ليست دابا نقدر نفتيها عليكم ونقول لكم ها شنو طلبوا ليا، ولكن دابا شهرين تقدر تبدل عاوتاني اولا يكونوا ماشي بحال ماشي نفس الجهه. دونك البنات من الاحسن نصيحه تاخذوها من لا بريفكتور ديالكم، باش تكون عندكم الدليل ملي تجيبوا هاد الورقه من لا بريفكتور ديال باش اش خصكم تجمعوا، غيكون عندكم دليل وتحتفظوا عليها البنات، لان غديروها في الدوسي ديالكم. غديروا بحال دابا طالب لكم النسخه الكامله، غديروها بالترتيب. نصيحه البنات الدوسي ديالكم خاصو يكون بالترتيب،
النسخة الكاملة، السجل العدلي بالفرنسية، عقد الزواج بالفرنسية، عقد الطفل ديالك، عقد ازدياد ديال الطفل ديالك، النسخة الكاملة ديال الأم، النسخة الكاملة ديال الزوج، كلشي إلا هما حاطينهم لك بالترتيب، لأن الفرنسيين ما كيعرفوش يقلبوا. انا نقولها لكم، شتي هاد الناس هنايا ماشي بحالنا حنا، هاد الناس منظمين، يعطوك شي حاجه بانتظام، خاصك حتى انت ديرها بالترتيب. واي دوسي يلقاوه مخربق راه كيرجعوه، راه ما يعقلوش عليك. واصلا كما قلت لكم البنات، راه خاصكم واحد لونفلوب قد هادي، وخاصكم تصيفطوا. انا كنعطيكم النصائح من هادشي اللي مريت منه انا، من هادشي اللي دزت منه. راه خاصكم واحد لونفلوب قد هادي كبيره، شفتوها؟ انفلوب كبيره، وملي كتبغي تدفعي الدوسي كيكون عامر، هذا كيكون ثقيل، كتخلص عليه شي 60 اورو، لان خاصها توصلهم اون ريكوموندي، خاصهم يسنيو بلي راه شدوا الدوسي ديالك. دونك البنات فكروا الفلوس وفكروا روسكم، ماشي نتيا تجيبي الوراق كثار وتجمعي وتعبي حتى دوك الناس اللي في المغرب، يعني الوالدين ديالك اولا الخوت ديالك الا مشاو بغا يجيبوا لك السجل العدلي، حيت حتى هما كيعكسوا في المغرب. السجل العدلي راه كتمشي كيمشيو الوالدين ديالك للمحكمه، وخاص تكون عندك لاكارت ناسيونال ديالتك، خاصها تكون مصيفطاها ليهم، خاصها تكون عندهم، وتيتعذبوا مساكن. وراكم عارفين في المغرب الادارات كي دايرين، راه كيخليو بنادم كيتسنى، ما كيتسوقوش ليه، ماشي بحال هنايا كتاخدي التيكي ديالك كتدخلي كتخرجي الورقه ديالك، ولا الا مشيتي لا ميغي المقاطعه كتخرجي الورق ديالك، ما كاينش اللي يقول لك تسنى ولا بلاتي ولا ما كاينش هذاك الشيء. في المغرب البنات راه كتصيفطوا الوالدين ديالكم ساكن، راه الوالده ديالك رفضتها معايا، صيفطتها للمحكمه باش تجيب لي السجل العدلي، وما باش يعطوه ليها، وعاوتاني صيفط لها لاكارت ناسيونال، وعاوتاني مسكينه صيفطها عند نوتير باش تمشي عند هذاك النور، ماشي نوتير، هذاك لو تراديكتور اللي اش كيقولوا ليه، اللي كيترجم، المترجم، هذاك اللي كيترجم الوراق، صيفطها عنده. دونك البنات خاصكم دوسي بحال هذا، انفلوب كبيره يكون فيها الامتحان اللي دوزتو، حيت قلت لكم ضروري دوزو الامتحان هو الاول باش تشوفوا باش تشوفوا شحال جبتو فيه. الا كنتو جبتو من بي 1 بي 2 راه مزيانه، سي 1 سي 2 راه مزيانه، ولكن الا جبتو ا 1 ا 2 راه شويه ما مزياناش، لان هذاك ضعيف متوسط، هذاك احسن، فهمتوني بنات؟ تبداو من ا 1 ا 2 راه ضعيفه، بي 1 بي 2 راه مويان، سي 1 سي 2 راه زعما اكسيلون. دونك البنات خاصكم دوسي كبير، الوراق كما عطيناهم لكم في هذه، شتي هما راه ما كيقلبوش، ما غادي ما عندهمش داك الصبر تاع يقلبوا، ما الزربه خاص تيشوفوا هنايا، تيشوفوا هذه كيحطوها قدامهم وكيشوفوا عقد الازدياد تيديروها، ورقه لي زامبو كيديروها، ورقه الكرا كيديروها، كيشوفوا الدوسي ديالك باش ما كان مرتب كيفرحوا، لانك ما تعبتيهمش، وكتزاد عليك واحد النقطه ايجابيه في الدوسي ديالك، لان شي بنات كيصيفطوا الدوسي ديالهم مخربق وهما كيعاودوا يرجعوه ليهم، ويعني خسرتي فلوس لابوست. عرفتي من نفهمكم البنات، خسرتي فلوس لابوست 60 اورو، وما ما يعقلوش عليك، يعاودوا يرجعوها لك، وعاودوا ثاني صيفطتي ب 60 اورو اخرى، ويعاودوا ثاني يلقاو شي تخربيقه ولا شي حاجه ما مقاداش ولا شي فوت، الا لقاو غير شي خطا صغير في عقد الازدياد، ماشي نفس التاريخ، فيريفي كلشي، فيريفيوها البنات، نفس التاريخ خصو يكون اللي عندك في ورقات عقد الازدياد، ولا خصو يكون عندك في لاكارت ناسيونال. الا لقاو غير شي خطا بسيط كيرجعوا لك الدوسي كامل، وكما قلت لك راه ما يعقلوش عليك، هما هكا دايرين، يعني خاصهم الحاجه تكون مرتبه ومنظمه، وكما قالوا لك كما خصهم يلقاو الحاجه. هذه ثاني حاجه البنات، يعني هاد لا فيديو درتها باش نصحكم فيها، وباش ان شاء الله ربي يستر لكم الا كنتو بغيتو تدفعوا عبر الزواج او لا عبر العمل، وما تديروش، حاولوا ما تكاسلوش وتقولوا ما تعكزوش البنات، لان اون فوا بغيتو تدفعوا شي حاجه دفعوا ليها، لان دابا كيتبدل القانون، كل مره كيتبدل، كل رئيس شنو كيدير، كل يقدر يتبدل القانون من هنا لقدام، يعني زربوا باش ما زربتو من الاحسن. والتي سي اف البنات بنعطيكم نصيحه حتى نسيتها، بالنسبه لبنات التي سي اف خاصكم هانتوما البنات، بالنسبه للتي سي اف، تي سي اف البنات خاصكم دخلوا جوجل، ديروا تي سي اف، وغادي تلقاو الدروس، وتلقاو كيشرحوا لكم بحالاش كيدوز هاد التي سي اف. هو كيبان لكم سهل، فاش كنت كنراجع انايا كيبان لي سهل، كما قلت لكم انا راه جاني الوقت مزير، ما كنتش في راسي كاع انا واش خصني ندوز هاد التي سي اف. داكشي باش نقولها لكم البنات، دخلوا لجوجل، دخلوا اليوتيوب، ديروا تي سي اف تيست كونيسونس فرونسي، وغادي تشوفوا المراجعه
غادي تشوفوا دي فيديو اللي داروهم ناس اخرين قبل باش انهم يفيدونا بهم، وتشوفوا غير كيفاش يعني ليكزامبل ديالو. تبقاو تراجعوا ديروا امتحان راسكم، ديروا الاسئله، يعني فيديو فيه الاسئله وكتجاوبوا في ورقه ولا في دفتر، من بعد كترجعوا للاجوبه وكتشوفوا شنو اللي درتو صحيح وشنو اللي درتو خطا. فهاد تي سي اف البنات راه فيه كونجوغيزون، فيه الغرامير، فيه لي كيستيون، فيه بزاف الحاجات. دونك البنات دخلوا راجعوا في اليوتيوب، غتلقاو دي فيديو اللي هما حاطينهم لكم، دخلوا راجعوا فيهم. ثاني حاجه البنات بغيت نقول لكم على ملي كتدفعوا الدوسي ديالكم شحال كيبقى يتسنى وشنو كيجي من بعد. ملي كتدفعوا البنات الدوسي ديالكم كتسناو واحد لا ريبونس، كتسناو لا بريفكتور كتصيفط لكم واحد لا كونفوكاسيون باش كتستدعيكم باش دير معكم واحد المقابله في لا بريفكتور. هذه في لا بريفكتور ملي كدير معكم هذيك مقابله في البيرو ديالها، ولا تقدر تكون مراه يقدر يكون راجل. بالنسبه لي انا كانت مراه سولاتني اشنو سولاتني بعدا. هذه نقطه مهمه البنات خاصكم تعرفوها، راها مهمه بزاف. مادام انك انتي اولا انت دافع الجنسيه الفرنسيه خاصك تكون عارف قانونهم هنا، خاصك تكون عارف بزاف الحوايج على فرنسا. ماشي انت غادي تدفع الجنسيه الفرنسيه وما عارف والو. غتسولك على هذا لي برينسيپ دو لا ريبوبليك، غتسولك على هاد الدوله القانون ديالها، على الدرابو ديالها اش كيعني، على النشيد الوطني ديالها خصكم تحفظوه. واخا حنا ما حافظين حتى النشيد ديال، حنا ما حافظين حتى النشيد ديال بلادنا، يعني هاد بلادهم خاصكم تكونوا حافظين النشيد الوطني ديالهم. خاصكم تعرفوا باش كيتسمى النشيد الوطني ديالهم لا مارسييز. حيت من بعد البنات هاد الاسئله كلهم هي راه كتسولك وكتكتب داكشي اللي كتقول لها انت، راه كتكتبو تك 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 وكتسولك اسميت الرئيس، اسميت الوزير الاول، اسميت هذا. يعني انت عايش في فرنسا خاصك تعرف كل شيء. انا ديك الساعه كان هذاك مانويل فاس وكنت عارفه سميتو، والله حتى كنت عارفها، ولكن فاش سولتني هي نسيتها وقالت لي ماشي مشكل، قالت لي سي با غاف. هما كيسولوك كيشوفوك واش انت متاكد واش انت عارف، ولكن الا غلطتي مثلا غير في سؤال واحد ولا في زوج ما تيحكروش ثاني عليك، لان عارفين حنا ماشي حنا يلاه جينا يعني انت 6 سنين هنا ولا 7 سنين هنا ولا 8 سنين هنا، راه ماشي مشكل. اييه البنات نسيت واحد النقطه باغي نقولها لكم. الجنسيه الفرنسيه الا كنتو غتدفعوا ليها عبر الزواج راه ماشي كيحسبوا لك من نهار فاش كنتي في فرنسا، لا ما كيحسبوش لك البنات من نهار فاش كنتي في فرنسا، كيحسبوا لك من نهار فاش طيحتي اللاكت ديالك. يعني ملي طيحتي العقد ديالك من وراه ب5 سنين كيحسبوا لك من نهار طيحتيه ل5 سنين كتاخديه. فهمتوني البنات؟ يعني مثلا كاينين شي بنات كيجيو لفرنسا كيقول لك لا خصني حتى ندوز 5 سنين في فرنسا عاد ندفع الجنسيه. لا البنات تقدروا تدفعوا الجنسيه واخا نتوما ما مكملينش 5 سنين في فرنسا، يعني كنتو مطيحين العقد في المغرب. شحال نتوما مطيحين العقد؟ هما كيحسبوا لك من نهار طيحتي العقد في المغرب، يعني كيحسبوا لك من نهار درتي لاكت كتسمي مزوجه بفرنسي. دونك البنات هادو بالنسبه اللي مزوجين بالفرنسيين، يعني يقدر يكون مغربي فرنسي او عراقي فرنسي او سوري فرنسي او فرنسي. المهم كنهضر لكم على الجنسيه عبر الزواج. وهذا المهم في الحوار اللي كيكون بينكم وبين هذيك السيده اللي خدامه في لا بريفكتور كتسولك على كل شيء هنايا. يعني خاصكم تعرفوا النشيد الوطني كما قلت لكم، تعرفوا ليكيب دو فوتبال، تعرفوا المدن، تعرفوا لي ديبارتمون، تعرفوا بزاف الحاجات بحال داكشي اللي كنا درنا في لوفي والقانون ديالهم وبزاف الحاجات البنات. يعني راه الجنسيه الفرنسيه راه صعيبه بزاف، خاصكم تعرفوا كلشي تقريبا على فرنسا وعلى القانون وعلى لاكاف وعلى كلشي وعلى الرؤساء وعلى البرلمان وعلى شكون هاد الدوله وهذاك الدوفيز ديالها وديك لا ماريان وهذا بزاف الحاجات البنات خاصكم تحفظوهم. كما قلت لكم من بعد ما كدوزوا هذا الامتحان، هذا الحوار اللي كيكون لقاء ما بينكم وبين هذيك السيده اللي في لا بريفكتور، من بعد ما كدوزوا اللقاء كتعاود توصلكم واحد الكونفوكاسيون اخرى باش نتوما تمشيو عند البوليس، باش تمشيو لهادي اش كيقولوا ليها، باش تمشيو البنات للوتيل دو بوليس. تاني تيكون عندك حوار مع البوليسي، يكون عندك حوار مع البوليسي باش حتى هو تيتاكد من هذا الزواج ديالك وكيتاكد من بزاف الحاجات، كيسولك على بزاف الحاجات. فين تعرفتي على راجلك، واش عايشين في دار وحده، واش الجيران ديالك واش كلهم فرنسيين ولا مخلطين، واش خدمتي،
واش ما خدمتيش، واش درتي، واش ما درتيش. يعني كيسولك فريمون كيفليك. عرفتوا البوليس كي دايرين، وهو كيسولك وفي نفس الوقت راه كيلاحظ، كيشوف لاكسون ديالك، كيشوف هضرتك، كيشوف واش كتفهمي الفرنسيه، واش كديري. راه ما كيجيوش يعطيوك الجنسيه غير هكاك. كما قلت لكم البنات، خاصكم دوزوا الامتحان وتحضروا ليه وتقراو في اليوتيوب هو الاول، قراو دخلوا لي فيديو تاع تي سي اف لان كيساعدوكم. وبالنسبه للبنات، بالنسبه للغه الفرنسيه، اهم حاجه هو تكونوا كتفهموا ليها، لان فاش كيسولوك راه خصك تجاوبي ضروري، لان كيسولوك اوتوماتيكمون خصك تجاوبي. ماشي مشكل الا كان عندك لاكسون ولا شي حاجه، لان حنا بالاخص في فرنسا راه كلشي عنده لاكسون. راه كاينين لي زافريكان عندهم لاكسون، كاينين الشينوا عندهم لاكسون، كاينين لي تورك عندهم لاكسون، لي فرونسي براسهم نيت هما راه كل جهه وفيها لاكسون ديالها. يعني ماشي مشكل الا النطق ديالك في بعض الكلمات ماشي يكونش هو هذاك، عاديك عاديه جدا. اللي خصك تفهميه هو انك تكوني كتفهمي وتجاوبي، تفهمي. كيسولك على راجلك، كيسولك على ولادك، كيسولك على انت اش خدمتي، كيسولك علاش قريتي، كيسولك واش عندك صحابات، كيسولك واش عندك لا فامي، كيسولوك كيفليوك. يعني غادي يبقى واحد الساعه بعدا هذاك الكوميسير ولا شي كون انسبيكتور كيبقى يسولك. دونك البنات شوفوا شحال من حاجه كدوزو منها. كدوزو التي سي اف، كتعاودوا تدفعوا الدوسي كامل، خاصو يكون فيه التي سي اف، ويكون فيه السجل العدلي ديالك من المغرب، ويكون فيه كلشي. وكما قلت لكم ضروري جيبوا الورقه من لا بريفكتور. راه انا الا طولت في الهضره وشحفت راه يلا قبلكم، وانا راه شديت الجنسيه الحمد لله، والامور الحمد لله كلها او نورم، كلشي مقاده البنات. ولكن هادشي كله اللي كنعطش فيه انا راه يلا قبلكم والله العظيم. بغيت لكم مصلحتكم. القناه ديالي راه ما مفعله ما والو، يعني ما غنتخلص على هذا الفيديو ما والو، كان الحمد لله الاجر لله. هادشي كنقول لكم مصلحتكم. تي سي اف البنات ضروري. هذوك الا بغيتو الوالده ديالكم ولا الوالد ديالكم ياخذ لكم السجل العدلي، راه خص لا كارت ناسيونال المغربيه تكون عندهم هما. يعني صيفطوها لهم قبل صيفطوا لهم لا كارت ناسيونال، ماشي حتى تكونوا تجمعوا الدوسي عاد ثاني تخلصوا عليها الفلوس وتصيفطوها مع البوسطه ولا شي حاجه. دونك الناس الا كنتو في المغرب استغلوا الفرصه وخلي لهم لا كارت ناسيونال في المغرب. الا ما كنتوش في المغرب وبغيتو تصيفطوا شي حاجه، صيفطوا معاها لا كارت ناسيونال مع شي حد ولا مع سميتو لا بوست. دونك البنات الوراق خصهم يكونوا كما قلت لكم، لانهم راه ما عندهمش هذاك التقلاب وداك بشويه، ولا عندهم داك الخاطر، ما عندهمش الخاطر كاع نهائيا. كيعرفوا غير عطاوك هاد الوراق هكا مرتبين، خاصك انت تحطهم لهم مرتبين في الدوسي ديالك، ويكون الدوسي ديالك نقي البنات، نقي. ولونفلوب كما قلت لكم بحال هكا تاخذوه في لابوست يكون كبير، لان كاع داكشي كله كديروه هنا وكتسكوتشيوه وكتمشيو لابوست وكيعبر لكم شحال ديال لو بوا. وكتديروا واقيلا حتى الباسبور ديالكم كيكون معاه، لا كتكون معاه لا كارت سيجور ديك تاع 10 سنين، كتكون لا كارت دو سيجور تاع 10 يعني ديروا لها فوتوكوبي تبقى عندكم نتوما، وديك لا كارت اوريجينال ولي فوتوكوبي حتى هما كتصيفطوهم البنات، لي زيروجينو اي لي فوتوكوبي الاصليين، الوراق الاصليين، وكدار لهم فوتوكوبي حتى هي. راه يعني غيكون ثقيل الدوسي ديالكم. كما قلت لكم كتعبروه وكتعطيكم لادريس. من الاحسن سيروا لا بريفكتور باش تعطيكم هاد الورقه، وباش يقولوا لكم ملي غتديروا ملي غادي تجمعوا الوراق غيقولوا لكم ها لادريس فين خصكم تصيفطوا هذاك الدوسي ديالكم، وكيعطيكم لادريس فين خصكم تصيفطوا الدوسي ديالكم. شفتوا البنات؟ يعني ضروري سمعوا النصائح البنات، سمعوا النصائح. الله يجازيكم بخير، وان شاء الله ربي يسهل عليكم وربي يكمل عليكم بخير. انا ما بين الدوسي فاش حطيت الدوسي وفاش شديتها يعني 3 موا تقريبا، 3 شهور بكلشي الحمد لله. ملي كان تتساليو هادشي كله مع لاسبيكتور وداكشي كتمشيو بحالكم، ومن بعد كتوصلكم كونفوكاسيون كيقول لكم مرحبا بكم في لا سيرونومي اللي غادي تدار، لا سيروموني البنات اللي كتكون اللي خصها تدار في لا بريفكتور. ويعني كتجي وكتشوفي الناس كثارين ومن جنسيات مختلفه، ماشي غير نتيا، كاينين بزاف، كاينين كما قلت لكم الاسيويين، تركيين، شيشان، العراق، سوريا، هادوك اش كيقولوا لهم لي زافريكان. يعني بزاف كتشوفوا بزاف تاع الناس مختلطين اللي كيجيو باش ياخذوا الجنسيه ديالهم، وكيطلقوا لكم واحد الطابلو وكيغنيو هذاك النشيد الوطني ديالهم، وكيجي هذاك البروفي حتى هو كيجي
وكيسلم عليكم كاملين، كيعطيكم الدوسي ديالكم كاملين، كيعيط بواحد بواحد وكيعطيه الدوسي ديالو وصافي البنات. وكتكون حفله بسيطه وكل حتى يشد الدوسي ديالو والله يسهل على الجميع. والتصاور بالنسبه للبنات المحتجبات راهم ما خاصهم يكونوا بلا حجاب، يعني ديروا التصاور فاش تكونوا في المغرب صوروا راسكم، ولا فاش تدخلوا هنايا لهذوك اللي كيكونوا صغارين هذوك ديال التصاور تصوروا فيهم، لان التصاور خاصهم يكونوا بلا حجاب. نتمنى ان شاء الله البنات نكون فدتكم في هذا الفيديو وتكونوا استفدتوا، وان شاء الله قبل ما تدفعوا الدوسي ديالكم فكروا لهذا الشيء مزيان وراجعوا التي سي اف مزيان وحفظوا القانون ديال فرنسا مزيان، لان غيسولوكم على الرؤساء ويسولوكم على القانون ويسولوكم على كل شيء. يا رب ان شاء الله تسهل عليكم على جميع المسلمين، وشكرا لكم. بسلامه.